مستوى البطالة ارتفع في إسبانيا، إذ سجلت البلاد ما يقرب من 23 ألف طالب للعمل الإضافي خلال شهر سبتمبر الماضي. الارتفاع هو الثاني على التوالي الذي تسجله البلاد، التي تحتل المركز ما قبل الأخير من قائمة دول منظمة التعاون الاقتصادي والتنمية. بالنسبة للحكومة الإسبانية، الارتفاع ناجم عن انتهاء العقود الموسمية الصيفية الشهر الماضي. ورغم مجهودات الدولة، إلا أن مستوى البطالة سجل أدنى مستوى له خلال السنوات السبع الماضية ب 3.72 مليون عاطل عن العمل.